حبيب، اجي تتعلم معايا اخوتي كيفاش غادي نعملوا هاد الخدمة هادي. يلا دقه دقه غادي نمشيو مع بعضياتنا حتى تعلموها غير بالعقل اخوتي. كاملين بينا غادي نعرفوا نعملوها غير بالعقل، واخا عمرك ما تكون عملتي شي design بحال هذا غادي تعملوه. تبع معايا. انتم اخوتي كتبر شنو اسمها في التليفون في يدك، كتبر واحد القلم بحال هذا، شوف قلم بحال هذا، هذا اللي ديال النساء اللي كيعدلوا العينين ديالهم، فهمتيني اخوتي. المهم غادي نمشيو دقه دقه مع بعضياتنا اخوتي. انتم عاد تشوفوا كتنزل التليفون في يدك ولا كتنزلو في شي بلاصة وكتبقى تنقل. حنا غنعملو بحالو. شوف غادي نبداو من هنايا. شوف في النص ديال الراس غادي يجيو بحالنا. ها انتم شوفوا كيفاش كنبدا نرسم الديبوخوس ديالي. غتجي بحالك تهبط بحال هكا. انا الرسم ما عنديش معاه اخوتي، ما كنعرفش نرسم. هانتوما كتشوفوا اخوتي عملنا بحال ام، واخا ما تجيش مزيان بحال هذا الوقت هذا. نسينا كابا، ما عملتلوش كابا، عاد عملتلو كابا اخوتي. المهم بحال اللي كتشوفوا معايا دابا، بحال دابا هادي هانتوما كتشوفوا كيفاش عملت. اذا في الاول شو كيفاش عملت له، عملت له بحال ام. اذا غادي نعملو هاد الجهة هادي وهاد الجهة هادي. الاولانية غادي نمشيو نعملو الثانية، نحاولو نجيبوها بحال يا اخي، واخا ما تجيش مية في المية بحال بعضياتها، الحق الدنيا هانيه ما صومينها. جات وحده هابطة على الاخرى، الدنيا هانيه، حيت فهمتيني انا ماشي رسام اخوتي. قلم انت كتشوف تحفى شي حاجة غادي نطحنوه. هانتوما الطحانه ديالي ما كاينش وسخة، ما نمشي الماتيريال كامل موجود. بحال القلم الرصاص اخوتي، راه طحناه. غنبداو عاوتاني. عينك ميزانك، هانتوما كتشوفوا اخوتي عينك ميزانك. دابا شنو غادي نعمل؟ ملي عملت هاد الجهة هادي غادي نعمل فحال الشوكة. شوف هانتي بارك عليها. غادي نمشيو لجهة اخرى نعملو نفس المنظر. عيني ميزاني اخوتي. كتجي مقوصه شي حاجة الا لاحظتوا. الا فرضوا مثال شتيها ما جاتش بحال هادي بحال هادي، كتمسح بديك السبيو ديالك، كتمسح بالسبيو ديالك هو نظيف. عرفتو كتعاود. دابا شنو خصنا نعملو؟ خصنا نعملو بحال ديك النقاط، ديك النقاط هابطين. اذا دي عينك معايا. اذا غادي تجيبها بحال دابا هيدا. شوف غادي نعملو بحال النقطة، غادي نطلعوها صغيرة وهي مازال كترقق، رقيقة وهي مازال كتوسع. لابيس خصنا نطحنوه، عاوتاني نطحنوه الدنيا هانية. حتى دغيا دغيا هاد لابيس هذا كيتحف اخوتي. علاش عملنا هيدا؟ باش اخوتي باش تعرفوا كيفاش كنخدم هادشي هذا. كاين اللي كيخدم نيشان فين يسمع وكاين لا. هانتوما شوفوا كيفاش عدلت النقطة الأولانية، النقطة الأولانية معدلة. الحق في الماكينة مع الآخر غتعدلنا كلشي. غنجيو هيدا وغادي نعملو نقطة أخرى. ها انتما كتشوف عاوتاني هبط بحالك، عاوتاني نعملو النقطة أخرى. نقطة أخرى عاوتاني، هي طالعة وهي كترقاق. ايوا صافي، ساعاتك هبط بحالك من هنايا. شفت الخدمة اخوتي؟ عيب تناوي. غادي نخدموها دابا بالماكينة. ساعات كيبقى لنا بيرساتشي في الوسط، يبقى لنا البيرساتشي هذا في الوسط وال dégradé من فوق، وانا ساليتها. غير تناوي، ما يضحك عليك حتى شي واحد بانك زعما هادشي هذا صعيب ولا شي حاجة. انتم تشوفوا معايا دقه دقه اخوتي. شوف عندنا الماكينة دابا بحال اللي غنقول لك la base انا عدلته، فهمتيني اخوتي؟ كيبقى دابا غير ال traçage بالماكينه، وساعات كنمسحوا ديك lapis هذاك اللي عملناه وحنا ساليناها. خوتي هادشي هذا تعلمته راسي بوحدي. دابا بالحق شفت بان دابا النصارى اللي كيعرفوا يعملوا هادشي هذا كيعملوا master class، كيتخلصوا عليها فلوس باش كيعلموا بنادم، فهمتيني؟ الحق انا خوتي الدنيا اللي عندي، فهمتيني؟ اصلا هذه هي الهواية ديالي. اللي باغي يتعلم شي حاجة مرحبا، الدنيا هاني، ها هي، ما كاين لا خلاص لا حتى شي حاجة، باطل باطل اخوتي. واخا ما كيبان لك شي الخط راه هو تعدل، الحق الخط راه معدل. انتما كتشوف اخوتي النقاط، هادو النقاط بحال زعما هاد الخدمة هادي اللي كنعملو، هادو النقاط ديالها، فهمتيني اخوتي؟ ملي غتتبع معايا غتعرف هادشي هذا اخوتي. الحق في الاول كيبان لك كلشي صعيب. ديال النقطة الثانية اخوتي، بزاف الدراري كيخدموا هادشي هذا، كيعملوا الصباغة، كيزيدوا الصباغة معاه. الحق انا contre ديك الصباغة اخوتي، كيعجبني نخدم بالشعر. بحال كتشوف الشعر هو اللي كيحكم، اما الصباغة نقدر نصبغ لك كلشي، لا غدا تدوش غيمشي كلشي. الماكينة هادي اخوتي راه هي اللي مهار، ها انتما كتشوفوها. زعما الصراحة الله يعمرها سلعه اخوتي. الاول كتشوف هاد التصاور هادو كتشوفهم في انستغرام ولا شي حاجة، كيبانوا لك بانه ماشي خدمة صعيبه. بالحق اخوتي ملي كتشوفها كيفاش كتعدل كيبقى يبان لك داكشي ساهل. حتى انا في الاول ملي كنت كنشوف هاد الخدمة هادي كانت كتبان لي صعيبة اخوتي. الحق مع الوقت ملي بقيت كنقول بلاتي مع البال ديالي كيفاش كتبدا هاد الخدمة كيفاش كتسالى، ساعات بقيت كنعيق بالقوالب. ملي بديت كنعيق بالقوالب اخوتي ساعات كنعلمهم الدراري باش ما يبقاوش يتمحنوا مع الفيديوهات بزاف، حتى واحد ما يوريهم لك هادشي هذا في اليوتيوب اخوتي. ونعدلوا هاد الجهة هادي عاوتاني. ها هو la base حنا عدلناه. دابا تينا بيدك الا بغيتي تعدل هادشي هذا راه تينا غير تدبر شي موديل زعما اللي غيخليك تعمل له هادشي هذا، وانتينا مسالي انتينا معدلو. A ver la cabeza mister así. هانتوما اخوتي ها la base عدلناه. دابا غتبقى لنا فيرساتشي هنايا dégradé من فوق وحنا مساليين الخدمة ديالنا. وساعات كنزيدو نديكراديو هاد الجهة هادي نقاطي، نعملو لهم واحد النقاطي هنايا واحد اللعيبات بحال les photos. شوفوا الفوطو ديالنا كيفاش عامله. اذا خصنا نخرجوا الخدمة هذه فحال فحال. اذا غنجيو نعملو بيرساتشي ديالنا هاد خط هنايا. كيفرقنا هاد الجهة هادي مع خط هنا. كتحاول تعملو متوازي. ملي كتحاول تعملو متوازي الخدمة كتطلع لك بحال نقول لك نقية. هذيك الخدمة اللي شفتوها اخوتي راه الخدمة ديالي. اذا الخدمة غتخرج، الشرطة غتخرج تن على برا. اذا غنخرجوها حتى حنايا تن على برا. من جهة اخرى عاوتاني نفس المنظر. من بعد هادشي هذا اللي بيض عيزول كامل غنمسحو عيزول. يقدر يكون كيبان لكم ال design معوج حتى الراس ديالو معوج، حاني الراس ديالو اخوتي. دابا غادي نعملو بيرساتشي ديالنا في وسط هذا الخط هذا، نشوفوا كيفاش عامل البيرساتشي ديالنا. المهم انا البيرساتشي حافظو اخوتي، كيجي واحد الخط الاولاني هذا، من بعد كيجي واحد اخر هنايا، من بعد اخر هنايا، من بعد اخر من تحت. بعض المرات كنعملو مقوس اخوتي. عاوتاني ملي كنوصلو لهاد الجهة هادي نعملو نفس المنظر. هانتوما كتشوفوا انا نبين لكم مزيان. الثالث هنايا، الرابع هنايا. نمشيو لجهة اخرى عاوتاني نعملو الثالث. واخا جا صغير شي حاجة، المهم خصنا نعملو حنايا 4 خوت. عينك ميزانك، فهمتينا؟ كيجينا الرابع ديالنا هنايا. خصنا نحاولوا معاها اخوتي باش ما تدخلش في ال design ديالنا بالسنان ديال الماكينة. ها انتما la base ديال ال design ديالنا راه هو بدا يطلع. هانتوما شوية شوية اخوتي، ما كاينش بلا زربه لا حتى شي حاجة، الخدمة راهي بدات كطلع. اذا عجينا نعمل واحد النقطة بسبب بحال شي نقطة بصح غتجينا هنايا عاوتاني من نفس المنظر، غتجينا هنايا من نفس المنظر. وقبل ما نضربوا الموس اخوتي، قبل ما نضربوا الموس غادي نديكراديو هاد الجهة هادي في 0.5 باش كيزيد يطلع لنا الديكور ديالنا كيطلع حسن وحسن. شوف ملي عملت انا dégradé من تحت حتى في ال design اخر اللي وريتكم في شنو اسمه في فوتو، عملته من فوق وهابط من تحت. دابا هاد المرة بغيت نجربو dégradé من تحت هو طالع بحالو من فوق، كيفاش غيعطي المنظر والسلام، باش ما نعاودوش داكشي هذا. كيبقى هادشي هذا غير اختياري والسلام اخوتي. كل واحد كيفاش بغا يخدم هادشي هذا اخوتي. والخدمة الحلاق اخوتي ما بقاتش الخدمة بانك تينا صافي حاسس الراس وجاه صافي الله يعاون، زيد القدام الحبيب، بين اللي عندك للعالم اخوتي. ها انتم الخدمة ديالنا راه بدات كتطلع اخوتي. دابا شنو غنعملو؟ دابا غنعملو dégradé من تحت باش ندوزو الموس وحنا سالينا الخدمة ديالنا. خلينا ديك الجهة هذيك كحلة موطع ديال النقاطي، خليناهم كحل باش كيطلع لنا ال design ديالنا واعر. حق هذوك خويناهم باش بحال نقول لك نحيدوهم من الطريق. Queda poco, mister, ¿eh, mister? Mister, queda poquito o nada? Está cansado, ¿no, mister? Sí. Madrugado hoy. Ya lo tienes ya como plan decisión final, tío. Ya lo voy a bajar y lo voy a bajar y ya está, ¿no? Porque si no. Ya, verdad, sí. شفت الخدمة خوتي ديالنا كيفاش طلعت؟ راه بدات طالعه وباقي غنزيد الموس. ملي غنزيد الموس راه غتبدل لك حسن، غترجع حسن وحسن. Sí, ahí con 50, no una vez. ¿Qué es el negocio, eh? Venga, hasta luego. Adeu, que vaya bien. Dímelo. ايش عنده مع قد الحبيب؟ ما قصده؟ بيناتكم اخي. وما تصفرش عليا عندك تقلب هادشي. دابا صافي اخوتي غنشبروا التليفون ديالنا. Está loco perdido este tío, eh؟ غنشبروا بروطه ديالنا ملي غندوزوها غيتمسح لنا ديك ال couleur ابيض، غيتمسح لنا اخوتي. دوز هيدا صافي، غتخدم بالموس ديالك بشوية عليك. هنا اللي لعبنا اخوتي، لعبنا على شنو اسمه، على الشعر كحل، واخا هو زعر، واخا عنده الشعر بحال اللي نقول لك زعر، حنا خصنا نخليوه كحوله وال dégradé هنايا ب zéro باش كيبان لنا ال dégradé، باش كيبان لنا ال design ديالنا طالع مزيان، كيطلع واعر بحال اللي نقول لك حقيقي، ماشي بحال شي حاجة غير هيدا والسلام. فهمتينا اخوتي؟ دابا نهزو الموس ديالنا غنسكسفو عليه غيطلع واعر. المهم غندورو الخدمة ديالنا هيدا باش تشوفوا اخوتي كيفاش كنخدم بالموس، حيت ما يعطينيش. الا لاحظتوا كنخدم غير شنو اسمها، غير بالراس ديال الموس باش ما ندخلش في ال design ديالي. ملي كنخدمو بالموس اخوتي كيطلع حسن وحسن. انا كنوريكم اخوتي واحد الخدمة عرفتي، بلا ما كتصبغ لك ولا حتى شي حاجة، كنعطيك شي حاجة بحال نقول لك ها انت ها هي تبقى لك الخدمة في راسك، بحال نقولوا سيمانه وهي في راسك، ماشي خصك ضروري تمسح ديك الصباغه ولا شي حاجة. الا مسحتي الصباغه صافي مشات. حنا هادشي هذا خوتي راه حنا كنعملوه على حساب competiciones. راه ماشي دائما اخوتي كنعملوا هاد الخدمات هادو، حيتاش بعض المرات compétition كت obliger عليك بحال نقول لك freestyle. ملي كتكون freestyle خصك ضروري تخدم شي حاجة بحال هيدا. freestyle ماشي زعما الحسانه عاديه، وديك الحلق اخوتي الحلق عادي ما بقاش الحلق عادي. كاين كنخدموا حنا نهار على اخر كنخدموا خدمة ديال خدمة عادية. بالحق ملي كتجي شي حاجة بحال هيدا كيقول لك واش كتعرف تعملها ولا شي حاجة، كتقول له كنعرف نعملها. ملي كيشوفوا كتعرف تعمل شي حاجة كيزيدوا يحترموك اخوتي. كترى هنايا في اوروبا اخوتي، اوروبا راه ماشي في المغرب بحال المغرب في هادشي هذا اخوتي. المغرب الدنيا هانيه، يمكن يكونوا الانتقادات على حساب المغرب، الحق الدنيا هانيه ما عنديش مشكل انا اخوتي. حنا كنهضروا دابا على اوروبا كيفاش تطور المجال ديال الحلاقة، ما بقاش ديك حسن راسو جاه وزيد صافي عاوتاني راسو جاه زيدنا عنده، حيت الدراري الصغارين يقدروا يطلبوا لك بزاف الحاجات. حنا كنخدموا مع النصارى اخوتي، ما نقدروش مع المسلمين. طفيتي كلشي الحبيب، الله يعزك الحبيب. كيفاش كتبان لك هادشي هذا الحبيب؟ بدا طلع. كنوريوها للدراري كيفاش يتعلموا كيفاش يعملوا هاد الخدمات هادو، باش ما يبقاش يشوفها صعيبة عليه. انا عمري ما نعمل هاد الخدمة هادي، فهمتي كيفاش؟ كاين بنادم كيقول لك انا عمري ما نقدر نعمل هاد الخدمة هادي، صعيبة. الحق ملي تشوفها كيفاش كتبدا كيفاش كتسالى كيفاش، فهمتيني؟ غتبقى تقول أستي شحال سهلة، انا نقدر نعملها، فهمتي؟ حيت هاد الخدمة هادي سبق اللي عملتها، فهمتي كيفاش؟ سبق اللي عملتها. هذاك كان شعرو كحل وولد اختو هذا، فهمتيني؟ هذا شعرو بحال اللي زعر شي حاجة، هو كيلعب دور ملي كيكون الشعر شعر ولا زعر شي. دابا حنا ما همناش الشعر، حنا همنا هي الطريقة كيفاش كتخدم، فهمتي كيفاش؟ شحال الدراري باغيين يتعلموا يعملوا هادشي هذا، ما عندهمش كيف يتعلموا. اليوتيوب ما يوريكش كلشي، فهمتيني؟ هو اليوتيوب فهمتي كيجيب غير اللقطات، يوريك اللقطة الاولى، اللقطة د الوسط، الوقت، اللقطة الاخرى كيفاش خرجت، فهمتيني؟ اما هادشي هذا الاسرار بحال هادو غيخبعهم عليك، فهمتيني؟ حنا خوتي هنا كنعطيكم الاسرار كاملة ديال الخدمة هذه كيفاش عامله، حتى شي نهار الا شاركتي في شي مسابقة اولا شي حاجة تقدر تشارك بهذا ال design هذا، يا ولا اولا تبتكر شي حاجة من راسك. بالحق هذا بحال نقول لك la base، ها كيفاش كتخدم هاد الخدمة هذه، ها كيفاش كتخدم، شكون اللي غيعطيها لك، فهمتي المعنى؟ ما ينزل لك حتى شي واحد. كنبان يا واخا تبان هاد الجهة هادي وحده صغيرة وحده كبيرة، بالحق ما تبانش ملي تشوف ال design كامل ما تبانش هادي صغيرة على هادي بحال. ايوا برافو. انا كنشوف التليفون كنشوف الواقع، فهمتي؟ في الواقع مثلا وفي التليفون ما تنساش عاوتاني، التليفون راه هو كي بحال نقول لك الراس ديالو حاني، فهمتي المعنى؟ واخا هنايا دخلت شي حاجة الدنيا هانيه هنايا، انت اللي كتشوف، واخا دخلت فيها ماشي مشكل، الدنيا هانيه ما تبانش. هانتوما خوتي ال design راه بدا يطلع صافي، ساليتو كاع. ساعات كاع نعملو له شي فيديو واعر وانتم عاد تشوفوا الخدمة كيفاش طلعت في الاخر. هادو خصني نخليهم كحل، فهمتي؟ خصهم يبقاو كحل باش كيعطي، ما الا نقص شي حاجة راه ما يبانوش لا والو. حتى شعرو شي حاجة بحال الزعر، فهمتي؟ وديك النقاط خصهم يجيو هايدا هابطين، فهمتي؟ بحال اللي زعما بحال الدمعات، فهمتي؟ هانتوما اخوتي هو عنده واحد الثانية هنايا هي اللي مخسرنا الديكور الحق الدنيا هاني. اش كيهبط راسو سي كتتنا سي. خوتي الخدمة راهي الثلاث، دابا نعملوا له شي فيديو شي photos ساعة ننزلهم لكم مورا هاد الفيديو هذا. السلام عليكم اخوتي، تبارك الله عليكم، تهلاو.